السلام عليكم الاخوان ديالي والاخوات ديالي، la famille، العائلة نزهه اركان بيو كاملين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويوصلكم هذا الفيديو ان شاء الله وتكونوا فرحانين ان شاء الله وباذن الله مع وليداتكم. ربي يحفظكم ويسعدكم ويسهل جميع الامور ديالكم ان شاء الله يا ربي الحبيب. دائما كنبداو باللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الف الصلاة والسلام. اليوم ان شاء الله البنات، الاخوان والاخوات، الله يجازيكم بالخير. انا جيت هنايا بغيت نشكركم جزيل الشكر، وبغيت نقول لكم شكرا للبنات ملي قلت لكم عافاكم بارطاجيو هذا ال live ديالي فاش كنت كنعبر هاد البركة هذه اللي جبتها باش نترزق فيها الله. البنات صراحة شي اخوات راه بارطاجاو la vidéo ديالي، وكنشكرهم بزاف لان هذاك la vidéo اللي بارطاجيتو البنات راه جاوني منه les commandes من بعض الاخوات، الله يجازيهم بالخير. والصراحة ما تنعرفهمش، غير مجرد ان هاد البركة هذه يعني تبارطاجات ليهم وبغاو عندي les commandes، وانا كنوجد لهم دابا ان شاء الله باذن الله. كنشكركم بزاف بزاف بزاف، وكنقول لكم الاخوات ديالي والاخوان اللي بارطاجاو، الله يرحم لكم الوالدين والله يجازيكم بالخير، راكم تعاونتوا معايا لانكم وصلتوا هاد المنتوجات لبعض الناس اللي ما كانوش عارفيني، وها هما الحمد لله دابا غادي يرجعوا ان شاء الله الكليانات ديالي وباغيين هاد البركة هادي. وانا فرحتوني، الله يفرحكم بالجنه، لانني حتى انا في هاد البركة فاش كنترزق الله رانا كنتعاون مع راسي وكنتعاون مع الوالدين ديالي. فكنشكركم حتى نتوما دابا راكم تعاونتوا معايا، كنشكركم بزاف بزاف بزاف، والله يجازيكم بالخير، الله يجعلها لكم في الميزان المقبول ان شاء الله. وانا درت هذا الفيديو خصيصا غير باش نشكركم، والله يرحم لكم الوالدين. شكرا شكرا، كل ما بارطاجا الفيديو ديالي كنقول لكم شكرا، لانكم وصلتوا لهذوك الناس اللي خاصهم هاد المنتوجات هادو وما كانوش تعرفوا نزهه اركان بيو. فربي تجعل لكم في الميزان المقبول اخوتي وخواتاتي، شكرا لكم جميعا، وتنتمنى ان شاء الله يوصلكم هذا الفيديو في امان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.